السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. هذا النهار ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم جوج وصفات طبيعيين، وصفات زوينين بزاف بزاف بزاف، غادي ينفعوكم كما نفعوني انايا. دابا الجو كيتبدل، الحساسيه والكحه، الوليدات كيمرضوا وحتى حنايا الكبار. وهاد الوصفات اللي غادي نبارطاجي معكم غادي يعجبوكم بزاف. انا تعطلت ما شاركتهمش معكم لان كنت كنستنى النتيجه البنات. المهم انا خدامه وانا كنقول لكم في المقادير، وغادي نهضر لكم شويه على الحساسيه البنات وعلى الكحه. هاد الوصفات اولا انا ما خديتهمش من اليوتيوب ولا من موقع التواصل الاجتماعي نهائيا. هاد الوصفات هادو، الوصفه الاولى ديال الكحه عطاتها لي عجوزتي، هذه 2 سيمانات ولدي كانت فيها الكحه. انا ديما كنستعمل ديك الخلطه ديال الزيت البلديه امرقده فيها الثومه، ما كتخطانيش من الدار. البنات اللي متبعيني من الاول راهم عارفيني. المهم كانت فيها الكحه، كانت في ولدي الكحه بزاف، يومين هو بالكحه. صافي فاش هضرت مع عجوزتي قالت لي خدي الثومه وديريها في الزيت العود، ديريها طيب مع يعني الثومه والزيت العود وعوض ديال القرفه. فاش درتها ليها البنات، هذه 2 سيمانات كنهضر لكم، فاش درتها ليه وحق الله العظيم ديك الليله مسكين نعس، ما جات ليهش الكحه نهائيا نهائيا نهائيا. زوينه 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 بزاف. غادي نحتاجوا ليها، انا خديت هنا 3 ديال الصفوفه ديال الثومه. هاد الثومه الحمراء، الثومه كيما دايره، الثومه بلا ما نقول لكم الفوائد ديال الثومه. الثومه راها صيدليه كامله البنات. الثومه وعود ديال هاد العود ديال القرفه وزيت الزيتون. واخا غادي نديرهم انايا في حمام مريم. عجوزتي قالت لي ديريهم على النار، طيبي زيت الزيتون مع الثومه وعود ديال القرفه صافي. ولكن حنايا عارفين فاش كنطيبوا الزيت البلديه البنات يعني كيمشي ليها دوك الفوائد ديالها. زيت الزيتون خاص ضروري ما تبقى يعني هكا، ما غاديش نطيبوها يعني ناتورال. والوصفه الثانيه كتصلح الحساسيه، غادي نحتاج ليها البصله، هاد البصله الحمراء، وغادي نحتاج ليها الزبيب الكحل ولا الزبيب الاسود، العنب مجفف، وغادي نحتاجوا ليها العسل الحر. كنتاكد خاص يكون العسل الحر البنات في هذه الوصفه باش تعطيكم النتيجه زوينه بزاف. هاد الوصفات مجرباهم انايا مع ولدي. عندي ولدي فيه الحساسيه، يعني كان كيستعمل الرابو، كيستعمل الباستيات، كيستعمل الخرابي ضد الحساسيه. هاد الوصفات البنات ما كاينينش احسن منهم، زوينين بزاف بزاف. هاد الوصفه ديال الحساسيه عطاتها ليا صاحبتي مجرباها حتى هي. مهم انا بديت بالوصفه ديال الكحه. خديت الثومه نقيتها قشرتها حيدت ليها القشره ديالها كما كتشوفوا معايا، درتها في هاد الزلافه، درت الكاسرونه فيها الماء، غادي نطيبهم كما قلت لكم حمام مريم، ما غاديش نطيبوهم ديريكت على النار. درت تقريبا شي كاس ديال العلبه ديال زيت الزيتون. ديروا العبر اللي بغيتو نتوما. غادي ندير هاد القرفه عواد، وغادي نشعل عليها البوطه، نقص عليها البوطه ونخليها على خاطرها هاد الخلطه الطيب لينا مزيان، تطلق فيها ديك الثومه حتى تطلق مزيان في الزيت وديك القرفه. وعاد غادي نرجع معكم. هنايا كنوري لكم البنات كما قلت لكم كنت درتها هذه 2 سيمانات. صافي تقضت لي الخلطه، وهذا النهار قلت غادي نزيد مازال منها، وقلت ضروري ما نشارك معكم باش حتى نتوما تستافدوا توجدوها هكا لوليداتكم. راها زوينه بزاف الكحه البنات، وحق الله العظيم الا رائعه. هنايا غادي ندوز الوصفه الثانيه، الوصفه اللي كتصلح لجميع جميع الحساسيه كما كانت الحساسيه، حساسيه ديال الصدر يعني برونكيتيس ولا بروشيت ولا أصمة، الضيقة، والحساسية ديال النيف، والحساسية ديال غرغنطة ولا القرجومة. مهم جميع الحساسية. واحد الوصفة اللي رائعة. الناس اللي كانوا كيستعملوا الرابو ما بقاوش كيستعملوا الرابو. كنهضر على ولدي، كنهضر على صاحبتي اللي عطات لي هاد الوصفة. هي كانت فيها الحساسية ديال الصدر، الحساسية ديال النيف، الحساسية ديال العينين، يعني كانت مسكينة فيها جميع أنواع الحساسية. حمدت الله على هاد الوصفه، ما بقاتش كدير لا الرابو، ما بقاتش كتشرب باستيات، ما بقاتش كتشرب خرابي بحال ولدي.
غادي نحتاج ليها واحد البصله، خاص ضروري ما تكون هاد البصله الحمراء البنات، راه في المغرب موجوده وفيها عندها واحد اللون عاد يعني مجهد على هذه اللي عندنا هنايا. البصله انا درتها هكا متوسطه كما كتشوفوا معايا، وشويه ديال الزبيب، انا عبرت غير بيديا الزبيب، هاد الزبيب الكحله البنات. وغادي نحتاج واحد المعلقه كبيره ديال العسل الحر. العسل ضروري ما خاص يكون العسل الحر. غادي ناخذهم غادي نطحنهم مزيان مزيان. طحنوا في داكشي اللي عندكم في الدار، الا كان عندكم الكاس الكهربائي داك المونينيكس طحنوا فيه، الا كانت عندكم باطيدوره، الا كان عندكم ماشي مشكل يعني، خاص ضروري ما يطحنوا هاد المكونات وصافي نطحنوهم مزيان. هاد المكونات البنات كما كتشوفوا معايا يعني طبيعيا ما غاديش يضروكم، بالعكس غادي يعطيوكم النتيجه كما قلت لكم. يعني انا هاد الوصفات جربتهم انا لولدي، كنشارك معكم شي حاجه اللي مجرباها انا ماشي اختصاصيه في هذا الشيء، ولكن انا كنبارطاجي معكم ديما داكشي اللي كنستعمل لعائلتي، اللي كنستعمل ليا. فهمتوا شنو بغيت نقول لكم؟ يعني ماشي غير اجي وصور ولوح في اليوتيوب، لا، لو كان ما لقيتش عليهم النتيجه ما غاديش نشاركهم معكم نهائيا البنات. انا عندي ولدي فيه الحساسيه كما قلت لكم، فيه الحساسيه ديال لوساكاروس. يعني ما معنى لوساكاروس؟ ديال العجاج ديال الخش. يعني هو ما يقدرش على الخش. وهاد الوصفه جات معاه، عطات ليه النتيجه. دابا الحمد لله ما بقى كيدير لا الرابوز، ما كيشرب لا الباستيات الكنينات ولا السيرو ولا، الحمد لله والشكر لله. كنتمنى كاع اللي غادي يجرب هاد الوصفه غادي يلقى عليها نتيجه، انا متاكده. المهم غادي ناخذ البصله. غادي نقطعها. انا غادي نستعمل غير هاد بيكادوره، هاد الاله هادي حتى هي كتقضي الغرض بلا ما نجبد الكاس الكهربائي البنات. غنقطع البصله وغادي ندير معاها الزبيب، وغادي ندير معلقه كبيره عامره مزيان ديال العسل الحر صافي. وغادي نطحن كلشي مزيان مزيان، خاص الخلطه تطحن مزيان مزيان مزيان، وغادي نرجع معكم. هانتوما البنات صافي طحنت مزيان دوك المكونات. كتجي لينا الخلطه بحال هكايا، يعني ما خاصش يكون فيها هكا طريفات ديال البصله ولا الزبيب، خاص نطحنو مزيان مزيان. يعني الخلطه كتجي بحال هكايا صافي. دابا ما بقى ليا غير نعمرها في شي قرعه. انا خديت هاد القرعه هادي عقمتها مزيان مزيان نقيه، وغادي نكب فيها الخليط ديالي، ومن بعد غادي نحتفظ بالقرعه في الثلاجه البنات. ضروري ما تحتفظوا بالخلطه في الثلاجه حتى فاش تبغيو تاكلوا منها وغادي تجبدوها. انا كنجبدها كنخليها نص ساعه على برا عادي، يعني ما كنعطيهاش لولدي هكاك والخلطه بارده. فهمتوني شنو بغيت نقول لكم؟ جبدوها بشي نص ساعه ولا 40 دقيقه. وفاش تسالي لكم الخلطه الكميه تعاودوا عاود تاني، لان ضروري ما خاصكم ديروا، يعني ما ديروش كميه كبيره بزاف باش ما تخسرش ليكم. تبقاو ديروا الكميه هكا السيمانه وصافي. وهذا الشيء خاصو المداومه البنات، تداوموا عليها، راها زوينه بزاف فعاله. والطريقه الاستعمال غادي تاكلوا معلقه في النهار. هي الخلطه شويه مجهده، الا كنتو قدرتوا تاكلوا معلقه على الريق
غادي تاكلوها يعني مزيانه بزاف. الا ما كنتوش قادرين على الريق يعني تاكلوها على الريق لان مجهده كما قلت لكم، معلقه في الليل فاش تبغيو تمشيو تنعسوا صافي غادي تاكلوا ديك المعلقه. بالنسبه للوليدات الصغار معلقه صغيره، والناس الكبار معلقه كبيره. هنايا كنوري لكم الخلطه اللي درنا ديال الزيت الزيتون والثومه والقرفه. غادي تزيد مازال شويه وغادي نطفي عليها. صافي هنايا طفيت على الخلطه، خدات مني 20 دقيقه. غادي نخليها تبرد مزيان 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 حتى تبرد تماما. عاد غادي نرجع معكم باش نحتفظوا منها في هكا في شي قرعه. صافي دابا فاش بردت ليا الزيت مزيان مزيان غادي ناخد القرعه اللي عقمتها بلا ما نصفيوها البنات، ما تصفيوهاش، خليو فيها داك العواد ديال القرفه باش يزيدوا عاد يطلقوا في الزيت وحتى الثومه. غادي نكب الخلطه ديالي يعني بداك الشيء اللي فيه، غادي نكبها في القرعه وغادي ما تحتفظوش منها في الثلاجه. هذه خليوها غير في شي بلاكار هكا في الكوزينه وصافي. وفوقاش ما احتاجيتو تستعملوها غادي تلقاو يعني الخلطه ديالكم موجوده، راها زوينه بزاف للكحه البنات. فاش غادي تجربوها وحق الله العظيم غادي تفكروني. واحسن من هادوك السيرويات البنات ديال الكحه، هاد الشيء يعني طبيعي ناتورال، ما غاديش يضرنا. انا الصراحه ما كنستعملش داك السيرو ديال الكحه نهائيا، كنت كنستعمل غير الخلطه ديال زيت البلديه مرقده فيها الثومه. هذيك الخلطه هذيك ما كتخطانيش من الدار. وهادو هما جوج وصفات اللي بارطاجيت معكم، وصفات رائعين زوينين بزاف البنات، مجرباهم انايا. انا متاكده من راسي يعني شي حاجه اللي طبيعيه اللي ما غاديش تضركم. الفوائد ديال الثومه احنا عارفين، كنا عارفين الفوائد ديال الثومه وديال البصله حتى هي. اش غادي نقول لكم على البصله والثومه؟ المهم كنبغي نشكر عجوزتي، كنشكرها بزاف على هذه الوصفه هذه ديال الكحه. كنقول ليها الله يخلي لك صحيحتك، شكرا لك بزاف. وكنبغي نشكر صاحبتي كريمه اللي عطات لي هذه الوصفه ديال الحساسيه. كنشكرك بزاف، شكرا لك بزاف بزاف. الوصفه زوينه بزاف الصراحه وكتعطيك النتيجه الحمد لله. حتى انا ولدي ما بقاش كيدير الرابو، ما بقاش كيشرب الباستيات، الحمد لله والشكر لله. وكنشكركم بزاف بزاف حتى نتوما، شكرا لكم بزاف على المشاهده ديالكم، شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، على التعليق ديالكم الزوينه، على داكشي اللي كديروا معايا. كنشكركم بزاف بزاف. وكان هذا هو الفيديو ديالي ديال هذا النهار. ما بقى ليا غير نقول لكم طلعوا ليا في ريوسكم، وحتى الفيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.